كتبدا القصه في واحد البيسين كبير، والمدير ديالو علق واحد الاعلان وكان فيه باللي ابتداء من غدا غادي يسد بسبب العطله. وفي نفس الوقيته كتبان واحد اختنا حطات الخاتم ديال الخطوبه ديالها في واحد الصاك وهي كتوجد باش ترجع تعوم. غتكون اختها جونا جات لعندها من بعد ما كانت في المستشفى ديال الامراض النفسيه وكانت كتعالج من الادمان ديال النعناع والسكر كلاصي. وهنا دخلت عند اختها وبقاو داوين كديو كيجيبوا في الهضره، وموراها مشى يعوموا بجوج. وفي نفس اللحظه كتبان واحد الخدامه ديال الميناج سميتها كلارا وكانت كدير فلوس لعباد الله وكتقلب لهم حوايجهم. وعلى غفله غيدخل عليها المدير ديال البيسين وحصلها، وغيكون هذه المره الثالثه اللي شافها فيها. وفي البلاصه قرر يطردها وطلب منها تنظف البيسين، ومن بعد دوز لعندو تاخذ الاستقاله ديالها ويعطيها حسابها. وموراها جا الوقت اللي كتسد فيه البيسين، وخونا المدير دوا في الميكرو وقال لهم باش يخرجوا كاملين من الماء حيت غيسد. ومن بعد خرج كلشي والامور كانت مزيانه، ولكن لسوء الحظ برين وهي كتقلب على الخاتم ديالها ما لقاتوش. وفي هذه اللحظه غيكون في التحت ديال البيسين. كيفاش وصل تماك من بعد نعرفوا، وهي بلا ما تفكر غطسات تحت الماء باش تجبدو، ولكن والو الخاتم محليها تماك وبقات كتجر والو حلف ما يتجبد. وهنا هبطات اختها باش تعاونها وهما مقاتين معاه يجبدوه. المدير طلب في البيسين ولقى خاوي وما بانوش ليه الدريات تحت الماء. وفي البلاصه ورك على واحد اللعيبه والبيسين بقى كيتسد. وهنا الخوت ضربوا عليهم مشاو طلعوا، ولكن من سوء الحظ وصلوا معطين والبيسين تسد عليهم والمدير ما كانش شاف الدريات. وفي البلاصه تحرك من تماك، وفي نفس الوقيته الدريات مطايفين مع الزاجي تحل، ولكن والو الزاج كان قاصح ديال بصح. وجونا بقات كتعرف اختها وقالت لها اش داك لشي خاتم، واش داك تخاطري براسك على قبل الخاتم. وبرين قالت لها داك الخاتم ديال الخطوبه وما يمكنش نفرط فيه، وزائد هذاك خاتم ديال الالماس وغالي ديال بصح. وفي هذه اللحظه بداو كيقلبوا على شي بلاصه يخرجوا منها، ولكن ما لقاو والو من غير واحد الفتحه صغيره. وهنا الدريات تخلعوا وفقدوا الامل. ومن بعد شويه ديال الوقت جونا نقزات وقالت لاختها باللي هي كتغير منها وحاسده على الحياه ديالها حيت هي قريبه تتزوج وتعيش حياتها بلا صداع، والعكس ديالها هي كانت مدمنه على النعناع والسكر كلاصي وزائد ديما في السبيطارات. وهما داوين اختها غتعيق بلي هي اللي لحت لها الخاتم، والتعصبات ديال بصح وبقات كتسمع الهضره. وهنا جونا هبطات لتحت باش تجبد الخاتم وبقات معاه، وفي الاخر جبداتو وطلعات وعطاتو لختها وطلبات منها السماحه ووعداتها باللي عمرهم يحسدوا بعضياتهم. وهنا بقاو كيفكروا في شي بلان باش يخرجوا من هنا. وفي البلاصه هبطات برين القادوس اللي كان واحد فيه الخاتم وبقات كتحاول معاه باش تهز وتهرس به الدجاج، ولكن الحديده كانت ثقيله وما قدراتش. وفي هذه اللحظه التليفون ديالها بدا كيصوني وكان الخطيب ديالها ديفيد. ومن بعد شويه ديال الوقت عاوتاني برين واختها بقاو كيتعايروا، وبرين غات جات دوخه واعترفت لاختها باللي هي مريضه بالسكر شي 3 سنين دابا، واللي ما خداش البرد ديال الانسولين اللي عندها في الصاك غادي تفقد الوعي. وموراها سمعوا صوت شي واحد فوق حل الباب، وشكون غيكون؟ غتكون داك اختنا الشفار اللي كان حصلها المدير كتشفر. وفي البلاصه ضربات عليهم واحلين تماك ومشات قصدات غرفه التحكم، وفي بلاصه ما تحل عليهم مشات طفات الكاميرات ديال المراقبه ومشات للسيكان ديالهم ودارت اللعيبه ديال هق مشى وزدات كاع الفلوس اللي كانوا عندهم. وهما كانوا ساكتين وقالوا مع راسهم باللي غتحل عليهم من غتسالي، ولكن اختنا لقات لا كارت بونكير وداتها معاها وقالت لهم شنو هو الكود ديالها. وهما جاوبوهم مستغربين وسولوها علاش بغاتو، وهي بدات كتعاود لهم في القصه ديالها باللي كانت في الحبس ودابا ما عندهاش باش تعيش ولدها وعندها كريديت بزاف وما قادراش تخلصهم. وبرين ما بغاش تعطيها الكود ديال لا كارت بونكير، واختنا سخطات ومشات قصدات الشوفاج ديال البيسين وطفاشوا عليهم. هما في ديك اللحظه ما قدروش يصبروا على داك البرد، وفي البلاصه عطاوها الكود ديال لا كارت مقابل تخرجهم من هنا. وهي قالت لهم تخرج الفلوس من البنك عاد ترجع وتخرجهم. وفي البلاصه تحركات من تماك والدريات ما كان عندهم ما يديروا قرروا يتسناوها ترجع. وهنا جونا ما قدرش تصبر على داك البرد واختها عنقاتها باش يدفوا مع بعضياتهم وبقاو تماك حتى الصباح وما باقين معانقين. وفي ذاك الصباح رجعت لعندهم كلارا وفي بلاصه ما تعشقهم بقات كضحك ومطلعه عليهم. وهنا برين طلبات منها باش تعطيها البرد ديال الانسولين وعياش ما طلب فيها، ولكن اختنا والو ما بغاش تعطيها حيت كانت ساخطه ديال بصح فين قلبات لا كارت بونكير ولقات فيها غير $80 وزادت قالت لهم بلي غادي يموت وحد ضحكوا عليها. وجونا تعصبات وحقدات عليها وقالت لها تقرب لعندها باش تقول لها شي حاجه، ومع قربت لعندها زرعت لها داك البلاستيكه في ودنها وتقباتها لها وطاحت كتغوت. وفي البلاصه قصدات المرايه وشافت ودنها كتنزف بالدم وسخطات ديال بصح، وباش تنتقم منهم مشات خدمات المنظف ديال البيسين واللي كان عامر بالكلور وشي مواد كتسبب في الاختناق. وبسبب هادشي البنات حسوا بصعوبه في التنفس وهما كيغوتوا كيعيطوا لكلارا باش تعاونهم، وهي قربت لعندهم مابقاش كتضحك وكتطلعها عليهم. وفي هاد اللحظه بانوا لها قربوا يعقدوهم ومشات طفاش عليهم داك المنظف ورجعت لعندهم وقالت لهم بلي هي ما عندها ما تخسر وطلبات منهم يعطيوها الخاتم ديال الالماس. ومع جداتو في البلاصه تحركات من تماك. وهنا جونا بقات كتبكي وحسات بالذنب حيت هادشي كامل وقع بسببها، واختها بقات كتواسي فيها وسمحات ليها. وفي نفس الوقيته بقات كتخيل خطيبها جا عشقها وموراها فاقش من هاد الحلمه، ومع ضهرات ضربات على اختها حاطه ديك البلاستيكه في عنقها وبغات تصفيها لراسها، ولكن في اخر لحظه حيداتها لها وعنقاتها وبقات كتهدن فيها ووعداتها باللي غادي يخرجوا من هاد البلاصه ونمشيو للجهه الاخر عند كلارا كانت شاده داك الخاتم وكتقلب فيه. وعلى غفله صوني لها التليفون اللي شفرات البرين وكان خطيبها هو اللي كيتصل بها وكلارا كانت كتقطع عليه. وفي هاد اللحظه غادي يوصلها ميساج باللي غادي يتصل بالبوليس. وفي ديك الساعه كلارا تخلعت ديال بصح وخافت لا ترجع للحبس، وداك الشيء
داكشي علاش رجعت لعند الدريات وقالت لهم بلي غادي تحل عليهم، ولكن في مقابل ما يبلغوش بها للبوليس. وهما في ديك الساعه فرحوا ورجع فيهم الامل. وكلارا مشات للغرفه ديال التحكم ويلاه بغات تحل عليهم، ولسوء الحظ لقات المدير بدل الكود ديال ديك الاله وتعصبات ورجعت لعندهم وقالت لهم ديروا شي بلان راسكم وتحركاش من تماك. وكيدوز الوقت حتى لهاد اللحظه برين غتجي تسخف بسبب المرض ديال السكر اللي فيها. وديك الساعه عرفت الختها باللي هي اللي قتلات باها وشعلات فيه العافيه هو حي، حيت كان مدمن على المخدرات ديما كان كيضربها. وهنا جونا هبطت للقرقره وبقات كتحاول تحيد القادوس، ولكن والو ما بغاش يتحيد ليها. مشات جاب شي واحد الفوطه ديال اختها وحزماتها مع القادوس وبقات كتحاول، وفي الاخر قدرات تحيدو. وطلعت دغيا لعند اختها ولقاتها سخفات وبقات كدير لها التنفس الاصطناعي وقدرات ترجع للوعي ديالها. ومورها هزات ديك الحديده وبقات كضربها مع السقف اللي فوق منهم وبقات مقاتله معاه حتى قدرات تهرسو. وخرجات يديها باش توسع الفتحه وهي تجرح في يديها، ولكن ما استسلماتش وبقات كتقاتل. وقدرات في الاخر تخرج هي واختها. ومورها زرعت ليها برا ديال الانسولين وقدرات تعتقها في اخر لحظه. هما جالسين في الارض على غفله خرجت لهم كلارا وكانت هازه عليهم السلاح وكانت باغا تقتلهم حيت كانت خايفه اللي يبلغوا بها للبوليس. ومن بعد غادي تنادم معاه لحالو حسات بالذنب وهبطات السلاح ورجعت لهم الخاتم. وموراها جونا غادي يتصل بالاسعاف باش يجي يوديو اختها للسبيطار. ومن بعد قالت لكلارا تمشي تهرب من هنا باش ما يشدوهاش البوليس. ومن بعد شويه ديال الوقت وصلوا الاسعاف وداو برين للسبيطار. ومنين فاقت لقات اختها حداها وعطاتها الخاتم ديال الخطوبه وعنقاتها. وحتى لهنا غنكون وصلنا للاخر ديال القصه. كان معكم امين تهلاو.